السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم أعزائي في الله؟ شلونكم؟ شلون صحة أحوالكم؟ موضوع اليوم حول ربط ال switch plug الإنارة، plug إنارة أو plug مال split. مثل ما تشوفون، شلون تفرقوا من ال switch plug مال الإنارة أو مال split؟ لو تشوفون، مال الإنارة ما بيها بارد، مال الإنارة بس حار. هسه هذا قدامكم حار وبارد، اذا هذا ما split، ما سخان، ما سخان، ما split. okay، هسه هذا مال سخان و split. اذا طريقة الاستخدام جدا سهلة. الفوق عبارة عن دخول حار وبارد، دخول حار وبارد. ال L مثل ما تشوفون قدامكم، هذا L، هذا حار، وال N رمز مالته هو بارد. اذا الوايرات الماروني، اللون الماروني، تخلون L حار ماروني، والبارد هذا بارد. هذا دخول، هذا الاثنين دخول. هسه شوف ال L الماروني.